مين؟ أهلين عمي. هيدا فاتر الحسابات. خذ يا خاين. يا أبي. حطي على راسك وامشي. ولك آخر شيء كنت متوقعه منك يا ندل إنك تخون الأمانة. أنت عمي طول بالك أنت خراش لك. لا تفتح تمك كلمة ها. بكرة بتنزل على البيكة وبتسلم المفاتيح وخليك أجير بالحمار. يلا مطيعة. فوتي مطيعة، فوتي بنتي، فوتي. أبو حاتم خير إن شاء الله، شو في؟ شو صاير؟ خير إن شاء الله يا مو مطيعة؟ شو اللي جابك بهالليالي؟ احكي لي يا بنتي، شو في؟ شو اللي صاير؟ والله ما بعرف يا مو، إجا أبي على البيت وقال له العبد إنه أنت خاين الأمانة وضرب الدفاتر بوشه قال امشي معي. خذي على قامتي إن شاء الله. وشو عبده خان الأمانة يا مو؟ والله ما بعرف. طيب ما فهمتي شي تاني لك مطيعة؟ ما فهمت شي يا مو، حتى لبوس إيدك مشان الله، مشان الله فهميلي من أبي جد قصة مشان الله. يا على قامتي عليكي يا مو، يا على قامتي عليكي. لا تخافي تقبريني، لا تخافي، أنا بفهم لك كل القصة. يا على قامتي شو صاير معك يا حبيبي؟ قلنا يا عروس لا تؤاخذني عمتك لو بتكون عندها. ما في صابون جواني. لك يا رضوان فوتوا صابون وليعوا بطيخ بس من رجوها. لك وينو هذا هلا عدو؟ والله ما بعرف يا معلمي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مرحبا يا شيخ. أهلين وسهلين. أهلين وسهلين أبو حاتم، يا ميت أهلا وسهلا. تعال معي شوي بدي حاكيك بموضوع. والله شوفت عينك ما بقدر بطلع، عبده لهلا ما اجى. انا بدي حاكيك مشان عبده بس. ما بقدر احكي هون بالحمام، خلينا نطلع. خير ان شاء الله. شري تفضل. عطي بالك محروس. عبده. يا ابو قاسم. عبده لعب بالحسابات تبع البايكه. اخ يا ربي يا اخ. ايه عبده لعب بالحسابات تبع البايكه والمصاري اللي شاري فيهم مو من مصاري البايكه، لا ابصر من جايبهم. لك بايع ذهبات بنتي واخذ 50 ورقه من خاطر. اليوم الصبح خاطر قال لي عبده. لك ما عم صدق يا ناس، عبده يعمل هيك. ايه عبده عمل هيك. وما سالته يا ابو حاتم؟ ابو قاسم انا ما بسال واحد قليل امانه. ما بصير يا ابو حاتم، ما بصير. خلينا نساله ونفهم شو اللي صاير. السلام عليكم. ها وي عبده، تعال عبده احكي لي شو اللي صاير بقى وفهمني. رح احكي لك عمي، رح احكي لك كل شيء من طقطق لسلام عليكم. عذر اطمح من ذنبك عبده. يا عيب الشوم عليك، اما تشتغل بمصريات غيرك؟ ولك يا حيف عليك يا حيف، ولك يا حوينة تربيتي فيك، اما انك على رزقنا تقوم تغدر فينا. الله يسامحك يا عمي ابو قاسم، ما لقيت غيري يغدر فيك. لكان هذا شو اسمه لك عبده؟ الشيطان عمي، قيل عن الشيطان وساع. أنا الأمانة. يا بي كلمة خاين كبيرة على الصهري عبده مو كبيرة؟ يا بي والله كبيرة، والله كبيرة. يا بي كلياتنا بنغلط، من كبيرنا لصغيرنا بنغلط، بس عبده ما هو خاين. لا عبده خوان، اللي بيخون الأمانة بيكون خوان. خلصنا، لا تحركوا الحكي بتمكن يمين ويسار. يا بي طيب شو بدك تسوي؟ عبده لازم يتحاسب، وهلا تقلع من البيكة من الحمام. وأنا ما بيشرفني إنه جوز بنتي يكون خوان. شو بدي اعمل يا شريفه؟ شو بدي اعمل؟ طولي بالك تشكلي قاسي، طولي بالك. شو ها؟ شو عم تحكي يا محاتم؟ مثل ما عم اقول لك، عبده ابننا وصهرنا، وانت لازم تعرف وتتاكد شو عامل، مو دغري تروح تحاسبه؟ لك الزلمه خان الامانه، شو بتريد يعني اعمل معه؟ عبده مانو خاين للامانه، ولا من شيمته يخون الامانه، وانت بتعرف عبده قبل ما يصير صهرنا، ابصر شو صاير معه حتى تصرف هيك. شو بدك وصار معه يعني؟ مثل ما عم قلك أبو حاتم،
روح شوف شو صاير معه بالاول وبعدين احكم عليه. خلصنا خلصنا ام حاتم؟ لا ما خلصنا ابو حاتم. عم بقول لك خلصنا يعني خلصنا؟ لا ما خلصنا. ما شاء الله، من امتى انت بتردي وشي؟ يا عريس لك ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك عمي ابو حاتم. ان شاء الله عبال حاتم. صحتين وهنا جدي. السلام عليكم. عليك السلام ورحمه الله. ان شاء الله الف مبروك العفش جديد. الله يبارك فيك. شو يعني الزفه مالها تقريبه ما هيك؟ اي والله ان شاء الله ان شاء الله. امتى؟ جمعه جاي. جمعة هاي؟ ايه جمعة هاي. ايه بس هيك يا ابو عصام ما بيكون مر 40 يوم على موت الزعتر الله يرحمه. ايه الحبيبة بس الحزن 3 ايام يا ابو حاتم الله يرضى عليك. بعد النحلة ما حل على عرس. ايوه بدون زفة وعرس. ايه شو عليه؟ ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك الله يبارك فيك. وصينا على كاستين جاي لك انا فوت الصاروخ. ايه مو على راسي. مرحبا ابو حاتم. اهلين اهلين ابو قاسم. شو؟ على ابو عصام بده يزف ابنه. ايه مزبوط بس بلا عرس. وشو فرقت يعني بلا عرس؟ ما الفرحه فرحه. يا ابو قاسم فهمنا فرحه بس بدون عراضه وبدون زفه بدون شيء ابدا يعني. يا ابو حاتم هذا الزلمه مشان مين قتل؟ مو مشان معتز؟ مو هذا الزلمه اللي كان بده يجي يضرب معتز؟ ام مين قتل بداله؟ شو بنا يا ابو حاتم شو بنا؟ ابو قاسم روق وصلي على النبي. اللهم صلي على سيدنا محمد حتى يرضى. خلاص عم نقول لك بلا عرس. لسه بيقول لي بلا عرس. انا رايح لعند المحلة لشو؟ ولك انت شو انت ولك هذا الزلمه مشان مين قتل؟ روحه حطه قدام مين؟ مو قدام هذا الحيط اللوح ابنه؟ بدك تزفه الخميس الجاي؟ لك على المقلية خليها 20 يوم و40. لك خلي الناس تنسى سيرته شوي. ما شو بدي اقول لك؟ انت خلاص خلاص ما عاد تفرق معك بشيء. يلا عيشوا على كيفكم، تمنتحوا بالحاره مثل ما بدكم، شمال ويمين، ولا تعملوا خاطر لحدا، اوعى. وبس تخلص تفرح بابنك هذا اللي بيرفع الراس بعمايله، في لي جوز كلام معك بالمضافه قدام الاعضوات. اللهم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شو بدي احكي معك؟ اهلين ابو خواطر. تفضل تفضل. يا الله شرف شرف. فوت ما في حدا ما في حدا. شو بك عبدو؟ ميت اهلا وسهلا فيك. تفضل تفضل شرف بشوف. مرقت الحمام قبل ما اجي لعندك وسمعت حكي ما كثير ريح لي قلبي. لا تاكل هم، تفضل ارتاح. ميت اهلا وسهلا. اللي عبدو شو صاير معك؟ تركت الحمام والبايكه خاطر. شو عم تحكي لك عبدو؟ مثل ما عمل لك. هات احكي لي شو في؟ عبدو نحن اصحاب، احكي لي شو صاير معك؟ لانه لهجه ابو قاسم ما عجبتني بنوبها. رح احكي خاطر رح احكي. زهدان إذا ما حكيت حاسس حالي رح موت طقيق ما في كلام. لك الله يصلحك على هالعملة لك عبدو. حدا بيعمل عملتك هي؟ غلط خاطر غلطت. الشيطان عمان يا عمي. هلأ مشان هيك جيت أخذت مني الخمسين ليرة؟ مشان هيك. طيب يا عبدو كنت قلي لا تخبر حدا وقت ما جيت تدينت مني. ما كنت حكيت مع أبو حاتم، فكرت صاير شي معك. الذنب مو ذنبك أخي خاطر، ربك بده يكشفني إنه أنا هي أول مرة بحياتي بغلط، وغلطة الشاطر بألف. الحمد لله الحمد لله على كل حال. شو بدك تعمل هلا؟ والله ماني عارفان شو بدي أعمل يا خاطر. مالي عين أطلع برات باب البيت. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني لا أسألك رد القضاء ولكن أسألك اللطف فيه. شلونك عبدو؟ عندك حدا؟ اهلا وسهلا عمي. تفضل تفضل. يا الله يا الله.
تفضل تفضل. ما بدي فوت. احكي لي شو صار عندي. موطونا مناشف على الوسطاني. عارف عليك. عارف عليك ابو قاسم. وعليكم السلام، اهلين وسهلين. حبيب انا لي جوز كلام معك بخصوص عبدو. عبدو انا خلاص من سيرته وما بدي احكي بامره. وكل الله استاذي بن رحمن. وهذا ابو قاسم اللي بعته انا. لك انت من امتى ما كنت وفي لك ابو قاسم؟ انا من يوم يومي وفي. ايوه وعبدو. عبدو خان الاماني. ابدا. عبدو ما خان الاماني. ولا بيخون ولا له خوان. عبدو غلط. مثله مثلك مثل كل بني ادم بيغلط، عرفت؟ لا سيدي، عبدو خان الامانه واشتغل بمصريات غيره. عبدو مو خاين، ما بتصل لهون الله يرضى عليك ابو قاسم، انت اللي بتعرفه ومربيه انت. لك شو شفت منه؟ ما انا هذا اللي مجنني. اخي اسمع مني هالكلمتين، معلش اسمع مني وكب البحر. عبدو بيضل تربيتك ولك عليه وكل الناس تشهد بهالشيء، لك الحرب ما قفلها بتعرف هالشيء، وهو خص نص. تربيتك هاد ولك عليه وهو بيعرف هالشيء. وممنونك وبايس ايده وشو قفا وحامد ربه على القصة وعلى النعمة. بصير هيك عم نغزير الولاء. انت اللي بتعرف وانت الكبير. الله يرضى عليك ابو قاسم. رجع فكر، رجع فكر. انت اللي غلطت لانه انت الكبير وغلطتك هالقد هو غلطته هالقد كبيره بتضل. اسمع مني، رول عنده، رول عنده معلش طيب خاطره بكلمتين، ما بتخسر شيء. شعوا قاعد بالبيت عم ياكل حاله من ندموا من غلطوا فيك. كلمتين منك هيك بيحلوها القصة. وأنا راح أحكي مع أبو حاتم. وكل الله. اسمع مبدأ رضاي عليك. سلام عليكم. وعليكم السلام. محروس مور مع مين؟ هات لي نفس أجيلة بكاس الشاي. يلا بأمرك مع مين جيتا. تفضلوا تفضلوا عمي، تفضل معلمي. طلع فيني عبدو والعين مغرفت الكلام. مالي حين اطلع فيكم معلمي، مش اقصد منكم. لا تحكي هالحكي يا عبدو، وشك ابيض باذن الله. لا عمي، لا انا وشي مو ابيض، وشي اسود واسود من كحل الليل، لانه طلعت مو قد الامانه. بس انتوا اللي افضلكم على راسي. من لما كنت صغير اشتغلت عند معلمي ابو قاسم بالحمام، أكرمني ودار باله علي. وانت عمي أبو حاتم تعرف معزتك وغلاوتك على قلبي. الله وكيلك بعتبرك بمقام الوالد الله يرحمه. بس الظاهر أنا لما شفت المصاري عم تلعب بين إيدي الشيطان وسوستي وغلطت. إيه سيدي غلطت، غلطت والغلط راكبني من راسي لساسي. وما بستاهل منكم تعملوا لي قيمة وتفوتوا على باب بيتي. وحد الله بلك عبدو، وحد الله شبنا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شوف عبدو، كلياتنا بنغلط وربك غفور رحيم. الحمد لله أنك ما سرقت ولا نهبت ولا هربت. شوف عبدو، نحن أجينا لهون وأنت بتعرف معزتك وغلاوتك عنا. ولما قسينا عليك كانت لأنك غلطت. بس هذا مو معناته أنه نحن ننساك ولا ما عاد بدنا إياك لا سمح الله. بقى برضاي عليك من بكرة بتنزل على شغلك. شوف فهمت؟ لا معلمي، من بعد أمرك. أنا طلعت واحد موخر الشغل، واحد مو قد الحمل. لك شو مو قد الحمل؟ لك نحن بنعرفك مثل ما قالك أبو قاسم، نحن اللي قسينا عليك. خلصنا راحت، هلا المصاري بتروح وبترجع. يا بي بنتي مسامحتك، أبو قاسم مسامحك وأنا مسامحك. بعدين مين بده يمشي لنا أمور البايكة غيرك؟ بتعرف شي حدا غيرك؟ قل لي شو؟ خلص عمي مثل ما بده أمورك.